السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صحاحيتكم، كل عام وانتم بخير وعقب العام الماجي. نبدأ على بركة الله في البارتي الدوزيام de mode microbiologie, la croissance bactérienne. La définition. La croissance bactérienne se traduit par une augmentation du nombre de bactéries. يعني تزايد البكتيري يزيد مع زيادة عدد البكتيري. La cellule bactérienne est placée dans un milieu de culture convenable. Elle va assurer sa biosynthèse, augmenter de taille, puis se diviser par fusion binaire en deux cellules fait séparer par un symptôme de division formé par la paroi cellulaire. Cette division est appelée سيسيباريتي. واش معناها لهنايا؟ يعني نقولوا باللي نحطوا خلية تاع بكتيري، نحطها في وسط مناسب لها لكي تتضمن تركيبها الحيوي وزيادة حجمها، ثم تنقسم عن طريق الانشطار الثنائي اللي هو لا ديفيزيون بينار إلى خليتين بنتين سيلول في، بتكون مفصولة بحاجز فاصل يتكون من جدار الخلية، وهذا التقسيم يسمى بسيسيباريتي يعني المقص. ها هو الشكل تاعو كيفاش نشرحوه. ها عندنا لا سيلول ميغ، من بعد بدات تصرى لها التطاول. ها هو هذا الكروموزوم، لو باروا، ممبران بلازميك، ومن بعد بدا يتشكل عندنا لهنايا الانطواء لهنايا كيفاش نقولوا هكا. بعد هاي من بعد لهنا نفصلوا لنا خليتين، لو سيمبتوم هذا سموه بدا يتشكل. من بعد بداو ينفصلوا خليتين باش ما تزيدنا دو سيلول في. ومن بعد هذه لا سيلول في تصرى لها اون كرواسونس دو سيلول في، تزيد تكبر تزايد. عندنا le deuxième سموها élongation de la cellule ou doublement de chromosomes. Le quatrième سموها formation du septum. Le cinquième سموها séparation du cellule V. ننتقل دوكا لا دوزيام ميزور اللي هي لا ميزور de la croissance bactérienne، يعني كيفاش نحسبوا التكاثر تاع لي بكتيري. Lors de la croissance bactérienne, le nombre de la masse cellulaire augmente. Il existe plusieurs méthodes qui permettent la mesure et le suivi de ce processus. Observé en deux milieux, solide, liquide. Solide en semence en surface، يعني نحكموا la cellule mère خلوها 24 ساعة ما تشوفوا des colonies. Liquide mesure des bactéries par unité de volume، نحسبوها على شكل le volume الحجم نتاعها. ننتقلوا دوكا البروميير ميثود اللي هي لا ميثود ديريكت. Dénombrement des bactéries après la culture. Cette méthode est basée sur le compontage direct des boîtes pétries اللي نلقى فيها le gélose conformant en 30 et 300 colonies. Après avoir en semence 1 ml d'un liquide à analyser eau, lait, viande, bruit, etc. Le liquide constitue la séquention bactérienne et ses différentes dilutions. Les résultats ne pas donner en membrane en nombre de cellules, mais en unité formant colonie UFC. وهنا عندنا شيما يوضح هذه لا ميثود ديريكت. première étape هي لا ديلوسيون دي سيمال، يعني نديرو التخفيف تاع هذا لا سوليوشن ميغ. نحكمو هذه لا سوليوشن ميغ، ندو 1 مليلتر في ان تيوب ونديرو لها 9 مليلتر او، نعاودو من نفس لو تيوب ندو 1 مليلتر ونزيدو لها 9 مليلتر او، وهي رايحه نبقاو نديرو كل خطره تخفيف. ندو 1 مليلتر من التيوب اللي خففناه الاول ونزيدو له 9 مليلتر او حتى يولي المركز تاعنا خفيف بزاف. دوزيام ايتاب ايزولمون، نستناو نشوفو اش يصرى. من بعد تصرى انكوباسيون. لا دانيير ايتاب هي دو نومبرومون دي بكتيري. نلاحظوا لي نومبر تاع لي بكتيري في الدو بي كي كان مركز شوفوا عندنا بزاف لي بكتيري. ومن بعد هنا نومبر فوا 10، نومبر فوا 100، نومبر فوا 1000. مثلا نشوفوا من الاول كان بزاف، من بعد يبدا ينقص غير بشويه. كل ما نخفوا داك المركز تاعنا كل ما يقصوا عدد لي نومبر تاع لي بكتيري. Donc, comme la deuxième technique, il y a la mesure du nombre de cellules sous microscope optique. À partir d'un volume connu d'une suspension bactérienne, on peut une énumération totale de cellules en microscope. On utilise une lame spéciale appelée chambre de compontage de Petrov-Hausser, de Malassez, de Tomba, de Perd, etc.
هنا واش نحكمو عندنا ميكروسكوب اوبتيك نقولوا له ميكروسكوب نجيبو اون لام سبيسيال واش سموها شامبر دو كومبونتاج يعني غرفه التخزين ومن بعد نشوفوها بالميكروسكوب نبداو نحسبوا عاد لي بكتيري هنا ما يخرجوش على شكل دي كولوني. troisième technique اللي هي mesure par filtration sur membrane نديرو الترشيح نحط ورق الترشيح يجي هكا فيه دي كارو ويجي رقيق بزاف نحطوه فوق هكا فوق ديك تاع اللي تجبد الماء ونعمرو 100 ملل ماء ونديرو لا ستيريليزاسيون ومن بعد نحطوه فوق ورق الترشيح ونديرو بالبومبا خليه يجبد لنا كامل داك الماء باش لي بكتيريا يقعدوا غير من فوقها في ورق الترشيح بعد كي ديك البومبا تجبد كامل الماء نحو داك ورق الترشيح نحطوه في بواط بيتريك يكون فيها جيلوز وتكون ستيريلي نحطوه في بواط بيتريك ونغرقوا عليه ونخلوه 24 heures غدوه من داك نعاودو نوليو ليه ونحاسبوا لي بكتيريا شحال خرجوا لنا. dernière technique هي technique d'épifluorescence يعني نديرو بالاشعاع elle distingue les cellules végétales et les cellules mères يعني نحنا نأثروا على les cellules végétaux et les cellules mères. Elle utilisait l'acridine orange un colorant qui se fixait par l'ADN. شوفوا سما l'ADN نديرو له l'acridine orange يعني نديرو له fluorescence orange وفي الميكروسكوب اوبتيك sous UV les bactéries végétales apparaissent en vert نشوفوهم ولي bactéries mères apparaissent نشوفوهم rouge والADN كيديروا لا fluorescence نشوفوه orange. ننتقلوا دوكا لا دوزيام ميثود اللي هي لا ميثود انديريكت اللي ما قبل درنا هي لا ميثود ديريكت دوكا الميثود انديريكت mesure نبداو بلا première mesure اللي هي mesure de la tribédiamètre. C'est la technique la plus simple, la plus rapide et la plus utilisée. هي تقنية سهلة وبسيطة وسريعة وبزاف يستعملوها. Elle permet de mesurer la densité optique du trouble à l'aide d'un spectrophotoné, être où l'absorbance est proportionnelle à la cellule cellulaire. Cette mesure a un moyen une sensibilité modérée. Elle est utilisable avec du milieu très coloré et elle est incapable de différencier le cellules végétales du cellules mères. واش معناها هاي التجربة تاعنا باش تفهموا مليح عندنا une source de lumière مركز مصدر ضوئي عندنا هنا لي لونتيل تاعنا يجي هكا دوائري ولا هنا عندنا اي او سافيدور بعد هنا عندنا كيوف سسبونسيون يجي ما يروحوا الاشياء هكا على شكل مستقيم ما يروحوش هكا عمودي يروحوا افقي. بعد نقراو لا ليكتور تاعنا يخرجوا لنا هكا عباره عن دي بكتيري واش نلاحظوا هذه تحسب لنا ديريكت لا ماس دو بكتيري هذه لا ميثود هي اللي نحسبوا بها لا ماس دو بكتيري تكون عندنا سورس دو لوميير بعد لا لونتول بعد كوف سسبونسيون بعد تخرج لنا لا ليكتور هكا مستقيمه ومن بعد عندنا سيت ماشين هذه لا ماشين نخدموا بها هذه سيت ماشين ترافاي بار سيت لوا هاي القانون اللي تخدم به عندنا ام هو ابسوربونس دو density optique عندنا لوغاريتم اي زيرو الاي وشنو هي ايتونسيتي دو لوغاريتم دو لوغاريتم انسيدونتي وعندنا اي ان هي انتونسيتي دو لوغاريتم ترانسميسي يعني هذه تاع البدايه وهذه تاع النهايه يعني هذه ها هي اي زيرو وها هي الاي ان يعني نحسبوا تاع منا لهنا ومن بعد منا لهنا تعطينا كا هي شي كواف d'absorption 6501 و ال هي لا لارجور دو بكتيري و سي هي الحجم تاع دو لا سيلول. داك تقلو الميزور دوزيام عندنا ميزور دو لا بيوماس هذا بيوماس واش عندنا هذا قانون تاع فوليوم فيكسي حجم ثابت نديرو لو سونتريفيكاسيون او فلتراسيون سواء نديرو له فلتراسيون ترشيح ولا سونتريفيكاسيون 1 jusqu'à 5000 ميكرومتر ومن بعد عندنا بكتيري ريكولتي نشوفوا المرشح نتاعنا داك المرشح تاعنا نديرو له لافاج هذا نديروه له بالان اسيل نديرو 0.9% ما نديرو له ان سيساج بلس سيساج à 100 jusqu'à 110 degrés ومن بعد نديرو له refroidissement le poids est déterminé la formule gramme sur litre refroidissement يعني نوزنوه حاولوا الوان تاعنا بي اس اليونيتي تاعها غرام على لتر تعطينا بي 1 موان بي 2
بي ان هي افون سيشاج، يعني هاو سيشاج سما بي ان هي هذه اللي هنايا قبل السيشاج، والبي دو ابخي السيشاج اللي نحسبوها تالي غوفخواديس. سمعتوني؟ سمع عندنا هادو لي دو ميزور لازم تحفظوهم تفهموهم غير بشويه، عاودو تفهموهم مليح. دوكا ننتقلوا للبارامتر دو كرواسونس. La division cellulaire répond à une progression exponentielle à temps régulier. عندنا سيلول في نحسبوها من سيلول ما حتى سيلول في. باغ عندنا اون سيلول من بعد تصير لها دوب تولي دوبل سيلول، من بعد عاد تنقسم تولي 4 سيلول تمد لنا 16 سيلول، من بعد 32 وهي رايحه. سموها هذه لا كروازونس بكتيريا اي اكسبيريونس بار دو كونستانت. تقسم على زوج انواع. عندنا لو طون دو جينيراسيون اللي هو نحسبوه جيل، الزمن تاع كل جيل. شنو هو؟ سي لو طون نيسيسير en doublement ou doublement du nombre de cellules. Elle est spécifique à chaque espèce et dépend des conditions environnementales. يعني هذا لو طون هو مهم باش نحسبو تاع عدد تكاثر الاجيال. يعني كما قلنا هكا تكون سيلول واحده، ما تولي زوج، ما تولي ربعه، من بعد تبقى تدوبله، كل خطره تتقاسم. وشنو وهذا بغيت نحسبو كيكونوا في وسط محيطي دي ملائم، يعني دي كونديسيون انفيرونمونتال تكون مطبقه. القانون للوا تاعو هي جي ايت ايغال تو سور ان. الان هي لو نومبر دو ديفيزيون، عدد الانقسامات، ولو تي هي لو طون، والجي هي الاجيال. ولا عندنا حاجه واحده اخرى ثاني نقدروا نحسبوها، جي تساوي واحد على او. الاي دوك نقول لكم شنو هي. الاي هي لو طون دو كرواسونس. لو طون دو كرواسونس يعني نقولوا شحال من مره صرات لنا لا ديفيزيون، يعني صرات لنا المره الاولى ومن بعد صرات لنا المره الدوزيام، ما نحسب شحال من مره صرات لنا لو ديفيزيون. هذاك الاي دوك نقول لكم لا لوا تاعو شنو هو. سي لو نومبر دو ديفيزيون بار انيتود دو طون شاك اون اور. يعني نحسبوا عدد تاع انقسام تاع الخلايا في ساعه واحده. Elle exprime la vitesse de multiplication des bactéries. ونشوفوا الفيتيس تاع الملتيبليكاسيون تاع التكاثر. لو اي هي اللي قلنا في هذا القانون تاع جي تساوي واحد على اي، هي ان سور تي. الان وشنو هما؟ قلنا النومبر هو دو ديفيزيون، و تي هي لو طون. اي وشنو هي؟ permet de calculer le nombre des bactéries au bout d'un certain nombre d'heures lorsque la croissance se produisant en même rythme. يعني نشوفوا نكالكولو لي نومبر تاع لي بكتيري، عدد البكتيري وعدد التكاثر تاعهم، النمو تاعهم على اساس لو ريتم تاعهم، يكون عندهم لو ميم ريتم، ماشي واحده متزايد واحده متناقصه، لا لو ريتم. عندنا لو نومبر فينال دو سيلول نوصلوا بالان. ان شنو هي؟ 2 بويسونس ان فوا ان زيرو. ان زيرو هي نومبر انيسيال دو سيلول. وعنا لو نومبر دو جينيراسيون ان صغيره، هي هذه اللي قلنا عليها من قبل، هاي ان سور تي. نومبر دو جينيراسيون لوغاريتم ان تي موان لوغاريتم ان دو سور لوغاريتم دو. وهنا يكون كملنا الفيديو تاع اليوم. ان شاء الله يكون عجبكم وكل حقتكم معلومه كما راكم حابين. وهكا نكون كملنا كامل ميكروبيولوجي بلي شابيتر نتاعها. وما تنسونا pour demain في notre vidéo pour botanique باش نكملوا بوتانيك وليكولوجي. بلكي نكملوا بوتانيك ندير لكم ثاني ليكولوجي. وبون كوراج وبون كونتيناسيون، وان شاء الله تخدموا في لي زيكزامان كامل. السلام عليكم.